من حي الحمري راشي ياسين يحييكم، سلامي الى كل سكان الباهية ومشجعي الكرة الوهرانية. اليوم بغيت ندير لكم روبورتاج حول مباراة ديربي اللي تجمع بين مولودية وهران وجمعية وهران. شوفوا خدمتنا وان شاء الله مشاهدة ممتعة. ليلة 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 ما تفراش، ليلة ليلة على الحمراء ما نبراش، ليلة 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 ما تفراش، ليلة ليلة على الحمراء ما نبراش، ليلة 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 ما تفراش، ليلة ليلة ما تفراش، ليلة ليلة على الحمراء ما نبراش، ليلة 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 ما تفراش، ليلة ليلة على الحمراء ما نبراش، ليلة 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 ما تفراش، ليلة ليلة. هيا عاودها لا عاودها لا عاودها لا. رضا عافية مشاتيكي ولا مازال؟ يا والله لا نقرا راه مطرطق. الحمري ما يتبع ما يتشرى، وبابا ولد الحمراء ما راني نسمع والو حليمة. هيا كاع معايا كاع كاع، انا باغي نسمع كاع الحمري كاع كاع كاع، وهران وهران كاع كاع. لي زاموندي تيريكو بتيلاك سالانيس برونتير سيد الهواري حي النور حي الصباح. هيا كاع كاع مرافال مرافال. هيا الحمري ما يتبع ما يتشرى، وبابا ولد الحمراء. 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 هيا عاودها عاودها حالم عاودها عاودها. هاي هاي هاي. الله يرحم كاع les anciens تاع المولودية، ويحيى les anciens تاع المولودية. هيا عاود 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 عاود. ليلة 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 ما تفراش، ليلة ليلة على الحمراء ما نبراش، ليلة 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 ما تفراش، ليلة ليلة على الحمراء ما نبراش، ليلة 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 ما تفراش، ليلة ليلة على الحمراء ما نبراش، ليلة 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 ما تفراش، ليلة ليلة. هاي هاي هاي. بغيت عنده حمراء وياه. هيا اعطيني بارود اعطيني بارود حليم اعطيني بارود. هيا رينا تمتم هيا غي تما غي تما. الله هوا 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 الله هوا. مولوديه تاع حمراوه وجمهور تاع جمعية وهران، نقول لهم بلي حنا حمراوه ومن انصار مولوديه وهران. ماذا بينا حنا ان شاء الله يوم السبت هذه مقابله تاع ديربي. كما يقول لك هذا عرس كروي تاع وهران، ماذا بينا نشرفوا مدينة وهران. الناس غادي يتفرجوا في المقابلة ما يضحكوش علينا، parce que حنا كما يقول لك مولوديه وهران في المرتبة الثانية. راني نشوف مجموعات من انصار الحمراوه راهم متقسمين بزاف والكنور راه واقع. ماذا بيا اللي عندها شي كلمة نكملوا هذه المقابلات الثلاثة، وبربي ان شاء الله مور في la fin تاع la saison اللي عندها شي كلام يتوجه الادارة ولا يشوفوا واش كاين. وماذا بينا حنا كما يقول لك رانا عندنا سنين ما لعبناش هذا الديربي، وعندنا سنين ما راناش في ال deuxième place وما لعبناش Coupe d'Afrique. بربي ان شاء الله بربي ان شاء الله يكون عرس كروي و trois points للحمري ان شاء الله. وفيما يخص المقابلة نتكهن ان شاء الله 2-0 لصالح مولوديه وهران، وباش نفرحوا خوتي وسمحوا لنا انصار جمعية وهران. ثاني نبغي جمعية وهران بصح الله غالب حنا محتاجين 3 points، وراكم عارفين بلي هذه هي خويا. وبربي ثاني نطلبوا التوفيق لجمعية وهران، ونقول لكم السلام عليكم و vive المولوديه و vive الحمراء. وكذلك كما راك تشوف هنا انا باغي كيما كانت بكري المولوديه، الانصار كاع يصفقوا كاع يغنوا كاع فرحانين، ما كان عندنا clan ما كان عندنا مشاكل. هنا 2006 نهار اللي سلكنا من الطيحه، وديك الطيحه وهذا ثاني اللاعب تاعنا السابق داوود سفيان. نسيت. حسينا شوية داود سفيان ثاني. هذه هي، وان شاء الله تولي الايامات كما كانت ان شاء الله بربي. ان شاء الله. ونشكر كاع انصار الحمراوه ونبلغ لهم سلامنا من عند هو القلب ليكم. الاخير مناصر تاع مولودية وهران، مناصر من مولودية وهران المعروف هنا في وهران نوكا، ولكن جاي هذا الديربي بمناسبة الديربي تاع السيمانة ان شاء الله بربي تاع نهار السبت. هذا عرس ان شاء الله، نتمنوا يكون عرس كبير في وهران، parce que هذا شحال قرانا باش جمعية وهران كانت في ال nationale 2، طلعت ال nationale 1، قارعنا لها شحال باش علاه نتلاقوا خاوه في ال terrain، les joueurs في ال terrain يكونوا خاوه كيما يتلاقوا بابا يتسالموا تانيك في ال terrain، هما يعطوا العبرة لل supporters باش les supporters ان شاء الله يكونوا تانيك علاه les supporters تانيك يكونوا قدوه، يعطوا الصوره، يمثلوا ويعطوا الصورة زينة لوهران. علاش؟ بمناسبة تاع العرس هذا يعطوا صوره زينة على وهران باللي ودي خاوه، حنا ما نستحقوا لا نتقاسموا les tribunes ولا ال virage ولا والو، نقعدوا فيه رحبه وخاوه كيما في الديار. كاين les supporters l'ASM، انا مام اجيميست، بويا مولديه، ايوا في الدار شو كي داير الاكسم، والحمد لله عايشين. ما ولا المقابلة نتمنوها ان شاء الله تفوت مليحة بالبزاف، والحمد لله يا ربي المولديه والجمعية bien classées هذا العام. عطينا النتيجه. تحت لنا bien classées، شو حنا نسحقوا 3 نقط، هذه مفروغ منها. مولديه وهران ان شاء الله تفوز 2-0 كما العاده. ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله، وان شاء الله يكون عرس ان شاء الله بربي وكاع الدنيا تفرح في وهران. السلام عليكم ومرحبا بكم في laboratoire بغدادي زياد. هنا كما راكم تشوفوا laboratoire خاصة بصناعة الاسنان، وهذا laboratoire جاي في الحمري، وانا حمراوي وناصر فريق مولودية وهران. وان شاء الله بمناسبه المقابله اللي غتجي نهار السبت ان شاء الله بين فريق مولودية وهران وجمعية وهران، c'est un grand derby بين جوج فرق كبار معروفين تاريخيا. نتمنى ان شاء الله تكون الروح رياضية بين الفريقين الاثنين، وان شاء الله le meilleur qui gagne. النتيجة ان شاء الله الفوز، ان شاء الله نتمنى الفوز فريق مولودية وهران ان شاء الله، ونلعبوا على النتيجه. النتيجة ان شاء الله تبان لي انا 3-0 ان شاء الله. ان شاء الله مولوديه. الفريق مولودية وهران. ان شاء الله. السلام عليكم، أنا مناصر من مولودية وهران. إن شاء الله مباراة تجري في روح رياضية عالية ونربحوا 2-0، نروحوا للمسية نجيبوا un point ونجيبوا سطيف la finale وندو ال championnat، وهذا عامنا، هذا عامنا وال championnat تاعنا إن شاء الله. شحال تتوقع الديربي؟ ديربي 2-0. المولوديه. لمولودية وهران. ان شاء الله صحيح. من توقيع عثماني ونقاش. السلام عليكم. فيما يخص اللقاء المرتقب بين جمعية وهران ومولودية وهران، يعني هذا اللقاء أخوي بين زوج جوارين خوت من بكري. حنا من كنا صغار نتفرجوا، شوفوا جمعية وهران مع مولودية وهران يدخلوا بالبوكي تاع les fleurs، يعني لقاء أخوي. وبعد ال partie يديروا une photo souvenir وتقعد للتاريخ. ومن النتيجة، فيما يخص النتيجة، أنا j'aimerais bien راهم خاوة خاوة، وفي زوج حقوا النقاط، نديرو X، هي تدي نقطة وحنا المولودية تدي نقطة، نديرو كيما les Algérois يرفدوا بعضهم بعض ويعاونوا بعضهم بعض. وعلاش حنا ما نعاونوش بعضنا بعض؟ علاه نبقوا حنا نهرسوا في بعضنا بعض؟ وشكرا. مناصر مولودية وهران. انا مسكن في الحمري، bien sûr نبغي مولوديه ونبغي جمعيه، ولا جمعية خوتنا حقيقه، نبغيهم، بصح باش نسيبورتيهم، علاش باش نسيبورتيهم؟ انا نسيبورتي، انا supporter تاع مولوديه وهران. شحال تتوقع النتيجة؟ وساهمت في الصعود تاع مولوديه وهران القسم الوطني الاول. كان المرحوم بالامام وعاوناه وساندناه ماديا ومعنويا، ديبلاسو بالوطنه، نجيبو les sponsors ونضلو نجرو، نجيبو سعيده، نجيبو الحلويات، نجيبو بزاف صوالح. انا واحد من الناس اللي ساهمت في الصعود تاع مولوديه وهران. ما يجيش واحد اخر دروك يوري لي مولوديه ولا يقول لي X ولا Y، انا نعرف كاع الجميع ونعرف كاع المحيط تاع مولوديه وهران. شحال تتوقع النتيجة؟ النتيجة انا ماذا بيا تكون نتيجة تعادل، التعادل. تتوقع تعادل؟ نتوقع تعادل. بسم الله الرحمن الرحيم. راه معنا الشيخ تاعنا والشيخ شيخ تهامي. نعرفوا بلي سي تهامي من انصار تاع مولوديه وهران كيما حنايا. بغيناك سي تهامي تقول لنا على الديربي العرس كروي اللي راجعين نهار السبت، الراي تاعك ونداء للجمهور، كيف تكون ان شاء الله المقابله؟ ان شاء الله راح يكون عرس، هادو لازم ديال من بكري خاوه. انا ان شاء الله كما يقول لك الفائز هي الروح الرياضيه. ونتوقع النتيجة ان شاء الله 2-1 مولودية وهران. والشيخ تاعنا، ماذا بك تقول كلمة توجهها الانصار تاع مولودية وهران وجمعية وهران بمناسبة هذا العرس هذا. ان شاء الله كما يقول لك ما تكونش العداوه. خاوه خاوه. كاين اللي تلقى في دار، تلقى واحد supporter مولودية، supporter l'ASM. ماذا بينا الداخل كيما الرابح هي وهران. هي وهران. هي. OK، خاوه خاوه، بصح trois points في الحمري، ماذا بينا احنا هكا. ان شاء الله. بالتوفيق ان شاء الله للانصار جمعية وهران ثاني، وان شاء الله نعيشوا عرس كروي ان شاء الله، وانتم ثاني في quart de finale، نطلب لكم التوفيق تاع ال cadets تاع مولودية وهران، ان شاء الله يفرحونا ثاني ان شاء الله. على ربي ان شاء الله. وكل شيء بالنية. يا خويا، احنا نتمنى تكون الروح الرياضيه، نتمنى تكون الروح الرياضية ويكون عرس كروي ان شاء الله، وكما يقول لك اللي يكون في نهاره هو اللي يربح. حنا يربحوا l'ASM ولا المولوديه غير كيف كيف، المهم وهران راهي مليحة وصاي. بصح انت ما قلتليش انصار تاع من؟ انا من انصار تاع مولوديه وهران. la famille باي معروفه. معروفين، وبصح جمعية وهران ثاني خوتنا، كي المولوديه كيما الجمعية غير كيف كيف، ونتمنوا احنا الروح الرياضية هي اللي تربح. شحال النتيجة؟ النتيجة كي العوايد، زوج بوالو ولا ثلاثة بوالو، كيما نضاري نكملوا معاهم. هكا. تاع الجمهور واللاعبين على المجهود تاعهم، وان شاء الله يكونوا كاع خاوه. وحنا شنو غادي نقول لك، احنا راح نضربوا على ال championnat ان شاء الله باذن الله، وال championnat راهي في استاد احمد زبانه، وتحية المولوديه. النتيجة تتوقع ما بين هدف مقابل 0 لمولوديه نفط وهران. فيما يخص دربي مولودية وهران مع جمعية وهران، ما سمى دربي هذا وهران في دربي الغرب، دربي وهران، ان شاء الله تكون مقابله جميله، والجمهور احنا par rapport هذا الماتش الدربي نتكلموا مع الجمهور غير الاولى، اللي يكون الجمهور يكون رياضي ويكون اللي يتحلى بالروح الرياضيه، والفريق اللي يلعب مليح هو اللي يفوز. كما فيما كان بكري، كنا نفوزوا الدربي تاع بكري، كنا ندخلوا تاع l'ASM حدايا ولا تاع مولوديه وتاع l'ASM حدايا، جمع حدايا، كنا ما كانش عندنا هذيك تاع l'ASM لهيه ومولوديه هنا، ولا كنا كاع في لعبه ونتفرجوا ونضحكوا، وكنا ندخلوا حنا نشوفوا لقطات، اغلبية كنا نشوفوا لقطات تاع الكره كي يديروا لقطات. وان شاء الله تكون مقابله جميله، والفائز بالروح الرياضية هو اللي ينجح ان شاء الله. شحال تتوقع النتيجة؟ وتوقع النتيجه، انا على حسب النظرية تاعي المقابلة تكون حارة بزاف، والنتيجة نعطي النتيجة للمولودية وهران 0-1. مولودية راجل هنا في 2000، سنة 2000، وفي 21 سبتمبر 2000 لازم ربحت مولودية 2-0، وفي 2001 داروا 1 فيفري، وفي 2001 ال retour داروا مولودية ربحت l'ASM 2-0، وفي 2002 مولودية ربحت l'ASM 1-0، ثاني ال retour مولودية ربحت l'ASM 3-0، و 2003 مولودية ربحت l'ASM 4-1. من بعد 2007 مولودية ربحت l'ASM 2-0، 2008 0-0، 2009 1-0 مولودية ربحت but ماركا شعيب، و 2011 مولودية ربحت 1-0، و 2014 هذا 0-0. هذه و l'ASM تلاقات مع مولودية بزاف بزاف المسائل، parce que تلاقاو خطره، تلاقاو من l'ASM كتلعب division 2 بزاف، مولودية عمرها ما طاحت خطره. هذاك العام هذه طاحت 2008 2009، تلاقاو مولودية ربحت l'ASM 1-0 مرتاح. النتيجة أنا على حسب أنا كنت في l'entraînement، في l'entraînement أنا يبان لي جمعية وهران عندها لاعبين مخصوصين كثير. السلام عليكم، معكم صديق مفلح، نسلم على ياسين خويا تاع la page. يا خويا، posé la question على الديربي مولودية l'ASM، حنا رابحينهم بزاف ملي نعقل انايا 87 86، رابحينهم بزاف حتى les scores ان شاء الله. حنا ما نجمش نقول لك score شحال parce que ما كاش اللي يعرف، mais ان شاء الله 3 points للحمري ان شاء الله. السلام عليكم. في تاريخ وهران فتش تصيب، في تاريخ وهران فتش تصيب مدرسة كبيرة كروية، كل عام تنجب وكل عام تجيب لاعبين صنعوا تاريخ الأندية أهلها. أهلها أهل الجود والطيب، يبغوها قاع الوهرنية، لونها الأخضر وابيض عجيب، سحر قلوب العامية. عشقها في القلوب ما يداويه طبيب، عشقها في القلوب ما يداويه طبيب، يسموها لازمو ويلغوا لها الجمعية. حبها في قلبي بليا، ساكنة دمي ساكنة les veines، فيها روحي وعينيا، allez les bleus allez les verts. حبها في قلبي بليا، ساكنة دمي ساكنة les veines، فيها روحي وعينيا، allez les bleus allez les verts. كاين اللي مبلي بالكاس يوم مبلي ببليا، وانا مانيش كيف الناس، ربي بلاني بالجمعية. كاين اللي مبلي بالكاس ولو مبلي ببليا، ولا مانيش كيف الناس، ربي بلاني بالجمعية. اسمع يا قلبي وعول، جمعية رجعت كيف زمان، طلع على القسم الأول، ديروا الفرح ناس والحزان. اسمع يا قلبي وعول، جمعية رجعت كيف زمان، طلع على القسم الأول، ديروا الفرح ناس والحزان. كاين اللي مبلي بالكاس والهو مبلي ببليا، وانا مانيش كيف الناس، ربي بلاني بالجمعية. كاين اللي مبلي بالكاس ولو مبلي ببليا، وانا مانيش كيف الناس، ربي بلاني بالجمعية. معاها في الربح وخسارة، خذها مقدر من ربي، في تاريخ وحضارة، شعب عاقل ومربي. معاها في الربح وخسارة، حبها مقدر من ربي، من بكري تاريخ وحضارة، شعب عاقل ومربي. كاين اللي مبلي بالكاس لو مبلي بالليا، وانا مانيش كيف الناس، ربي بلاني بالجمعية. بكري كانت مدرسة كروية كبيرة، وهذا الديربي عرس وهراني ما نشعروش به حنايا كاع من طلالي تفرجنا، ما تفرجناش بالكرو تاع بلوتو ربي كتب لنا باش نتفرجوه، وكان شي ناس يحوسوا باش ما نتفرجوش وتفرجناه حنايا. بربي ان شاء الله ربي يوفقنا باش نتفرجوه، وحضرنا له 7 سنين 8 سنين ما تفرجناش. وحنا مع المولوديه خاوه من بكري، حنا المولوديه في المقابلة كل واحد يجي يناصر الفريق تاعه، من تاع المولوديه بعيد اخرى يناصروا المولوديه، والجمعية يناصروها، يناصروا المولوديه يناصروا الجمعية. حنا من بكري خاوه ودائما قاعدين حنا بيناتنا خاوه، والنتيجة راهي متوقعه بلي تكون في التعادل، وحنا ماذا بينا الجمعية تربح. على التعادل؟ التعادل 0-0، خاطر علاش الدفاع تاع الجمعية راه شوية ضعيف، وتاع المولوديه الهجوم راه ضعيف، ما يكونش فيه النتيجة كيما مضاري تاع اهداف، ما يكونش فيه اهداف، كنا عارف بدون اهداف. حنا نتمنوا من السلطات المحلية تاع وهران تسهل لنا في الدخول وتوجد لنا العرس، يكون العرس مليح، والجمهور متفاهم بيناتنا، ما عندنا ما كانش كاع مشكل مع الجمهور، الجمهور خاوه، الجمهور حنا متفاهمين، فيها المناوشات في الهضرة كلشي، ما كانش العنف، العنف عمره ما صرا في وهران وما يصراش كاع ان شاء الله بربي، مادام كاين رجال ما يصراش كاع في وهران. حنا خاوه متغامين، وكاين autocritique مور ال partie وقدام ال partie toujours كاينه الهضرة، هما يبغوا يربحوا حنا نبغوا نربحوا، ما يكونوا في السوق نبغوا نربحوهم، ما يكونوا في ال championnat يبغوا يربحونا. هذه زعما من بكري كاينه هذه، خاطر علاش عندنا ولادنا لعبوا عندهم وعندهم ولادهم يلعبوا عندنا، toujours عندهم ديك الحرارة. السلام عليكم، انا مناصر جمعية وهران. ان شاء الله مقابله تكون في روح رياضية عالية، وان شاء الله نطلبوا من انصار جمعية وهران يدخلوا الملعب ويشرفونا بالمؤازره والحضور، وان شاء الله النتيجة لجمعية وهران ان شاء الله. شحال score؟ 2-1 ان شاء الله. 2-1 لازم. السلام عليكم، انا مناصر من جمعية وهران. نتمنى على ربي هذا الديربي يكون خاوه وبلا مشاكل، كي مولوديه كي جمعية وهران هادو في زوج خاوه، ونطلبوا من الانصار يكونوا ثاني خاوه في المدرجات. وش باغي نقول لك، التكهن تاعي تاع نتيجة مباراة جمعية وهران مولوديه بالسيف تعادل. شحال تعادل؟ هدف مقابل هدف. كاش ما تزيد؟ لا. بسم الله الرحمن الرحيم. انا من مناصرين جمعية وهران. نتمنى يكون ديربي في القمه. نتمنى نشاهدوا مقابله رائعه، ونتمنى من كلا الفريقين يؤدوا مقابله جميله. قاع نتيجة هدف لصالح جمعية وهران. شباب، نقول لك احنا اصحاب وهران، احنا نبغوا المولوديه ونبغوا الجمعيه، خاطر علاش عايشين في وهران، ومولوديه راهم خوتنا وكل شيء. وهذه مجرد كرة قدم، الانسان ما يسخاش يروح بعيد وكاع، فاهمني؟ احنا ماذا بينا نشوفوا مقابله جميلة شابه تدور في الميدان وكاع، وكما يقول لك le meilleur qui gagne. نتمنى من انصار جمعية وهران ومولوديه وهران ما يديروش علينا الشديره، ما يديروش فتنه، خاطر هذه مقابله كره قدم وبس، والروح الرياضية تلعب دور ان شاء الله. شحال تتوقع النتيجة طيب؟ انا نتوقع النتيجة هدفين مقابل هدف لفريق جمعية وهران، وشكرا. كاش ما تزيد؟ ما Bon، السلام عليكم. الحاج بن رجب، مدرب، مناصر جمعية وهران وكذلك مناصر الفرق الوهرانيه، بل هم مولوديه وهران، لكن فريق القلب هو فريق جمعية وهران رقم واحد. انا بالنسبة للمقابله هذه الديربي، عشنا دربيات ودربيات ودربيات. الحاجة الاولى اللي تفرح اللي غادي الجمهور تاع وهران كما دار، ما نقصوا حتى واحد، انصار جمعية والمولوديه ومديوني والزيو كلهم غادي يكونوا ان شاء الله حاضرين. هذا هو النقطه. نتمنى ان شاء الله، قدام ما نهضروا على النتيجة وشكون يفوز وكنا نهضروا، لازم الوهارنه يمدوا صوره. الناس راهي les chaînes هادو privées كلشي راهم يكيدوا على وهران ويقولوا غير صوالح الشابين على وهران. الحمد لله يا ربي، وهران فيها العلماء، فيها القارئين، فيها المساجد، مسجد جديد من اكبر المساجد في العالم، فيها ولاد البلاد، فيها الناس الشيوخه، فيها الفقهاء، فيها العلماء، فيها الرياضيين، فيها كلش. لكن حنا وهران نمدوا الصورة الحقيقية لهاد السكان هادو تاع وهران. ما تبقى غير مقابله 90 دقيقة تفوز فيها الجمعية ولا المولوديه ولا التعادل، المهم نخرجوا نريحوا في الاحفال، نخرجوا فرحانين ونضحكوا. وانا نتوقع ان شاء الله مقابله غادي تروح ان شاء الله يا ربي زعما باش حتى واحد ما يزعل، نروحوا للطاوله ان شاء الله. مقابله هذا مقابله malgré ما غاديش تعجب، ما تساعد لها هادو، بصح ان شاء الله زعما نخرجوا نضحكوا كما كنا نضحكوا في les années 80، les années 70. كنا ندخلوا مولوديه ولاص في دار وحده، تلقى واحد لازيميست واحد مولوديست. انا الشيباني تاعي الله يرحمه كان soigneur في لاز وفي المولوديه. انا ازيميست، ولدي مولوديست، عندي ولدي لاعب مولودية وهران ومناصر مولودية وهران، وما كاش مشكل، نضحكوا نتناقروا ونقصروا بيناتنا. المهم النتيجة ان شاء الله تكون بروح رياضيه. هاد الفرحة فرحتنا، الله يدومها حلاوة، ما ننساوش خاوتنا ديوري اللي اسمو حمراوة. ان شاء الله يكون عجبكم هذا الروبورتاج المصغر اللي درناه اللي تعرفوا انصار مولودية وهران. تحياتي للجيران جمعية وهران. ان شاء الله يكون عرس كروي كبير لولاية وهران وللجزائر كاملة. شكرا لكم كاع اللي شفتوا الفيديو. السلام.